السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدين والمشاهدات. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو ديال الدنجال المعمر. غادي نصاوبه ونديره يفور حتى يفور ونوريكم ديك التعميره ديالو. هذا كنا غاسلينه وحيدنا هذاك العود اللي يكون عنده هنا وهذيك الورقة، وغادي نصاوبه بالموس. خصني ما نوصلش هذا، ندير غير نشرح غير الوسط. تا يفور ونوريكم التعميره ديالو. كسكاس حدا المرميطه تغلي، غادي نستفو هنا في الكسكاس حتى يفور. هلا الدنجال اللي وريناكم ها هي ديك التعميره اللي بقى باش نعمروه. البصله درت هنا، البصله درت فلفله حمراء وفلفله خضراء، وندير الزيت. هنا راني دايرة الكمون والخرقوم والملح، تحميره. تنقليهم مزيان وندير الكفتة وندير هذاك الوسط ديال الدنجال. هي الفلفله والبصله تشحرت، غادي نزيدو عليها الكفتة. انا هنا درت الكفتة ديال الدجاج، اللي بغى يدير ديال الغلم يدير، اللي بغى يدير ديال البكري يدير، اللي كلها وداك الشيء علاش ما قد بنادم يدير. ها هو القلب ديال الدنجال بعد ما فار، غادي نقلبلو غير هاد القلب نديروه هنا مع هذا قوامي، نقليوه. درت هنا الثومه بودره ونزيد القزبر. المطيشه غير دواور يدير. ها هو غادي نبدا نعمر الدنجال ديالي. نتمنوا هذا الشيء يعجبكم. بعد ما عمرت الدنجال غادي ندير له الفرماج المربع، ما عنديش الفرماج المحكوك. غادي ندخلوه للفران. نتمناو هذا الشيء يعجبكم، وتعاونونا بالجيمات والكومنتيرات، شاركونا مع احبابكم وصحابكم. والسلام عليكم.